أنا كنت زمان أنا كنت زمان عيل طايش، عايش على الفاضي وعلى المليان. اللحظة بعيشها بلحظتها، لا بفكر في الجاي ولا في كان، لا بفكر مين اللي هيفضل ولا ايه الأحسن والأفضل، ولا مين اللي مجرد فترة وهيرحل من غير استئذان. مبسوط بالحالة اللي عايشها، تفاصيلها بحكمتها وطشها. عايش درويش من دراويشها، مش حاسب شيء جوه الحسبان. عيل فلتان ما امنش بولا شيء من حوله، لا ظروف ولا سن ولا ديوله. كم مرة اتقاله انت بتكبر، لكن عيل مهما يحاوله، لا يهم فلان ولا رأي فلان. بيفكر بس ازاي يضحك، ازاي يفرح قدر الامكان. انا كنت زمان فعلا انسان، على عكس الشخص اللي انا شايفه، متحاصر دايما بمخاوفه، وبيملى فراغه بكام كدبة. شخص انا حرفيا مش عارفه. مهما اتأملت في تفاصيله بلاقيه غامض كل الأحيان، على قد ما قرب واحكيله لكن يأبى إلا الكتمان. إدمان التفاصيل من طبعه، بل أكتر حتى من الإدمان. وإذا حب يفضفض بمواجعه يلجأ للقهوة وللدخان. هما الاتنين اللي اهتموا، هما الاتنين اللي في دمه. بيحس معاهم شبه أمان، أشبه لزمان وليالي زمان، أشبه للحالة الأصلية بجميع تفاصيلها المنسية، قبل ما أحلامه الوردية تتبدل باللون الدبلان. ويحس بإنه غريب تايه في زمن تقريبا مش زمنه، ويلاقي الحلم اللي تمناه بقى دين لازم يدفع تمنه. فنصيحة لكل اللي اتمنى وبيستنى بكل كيانه، ارجع لصوابك وتأنى. ما تعيش أوان قبل أوانه، ولا تدي لحلمك أي أمان. على قد ما بان حلو في عينك، فمسيره في يوم يصبح بهتان. وانظر للدنيا بعين حكمة، ما بيخدعهاش كدب الألوان. خليك متصالح مع ذاتك، خليك مستمتع بحياتك. لو مهما يقولوا انت بتكبر، خليك عيل وانت كسبان.